من الوهلة الأولى راح تفكر إنه هذا الجهاز هو آيفون بسبب التشابه الكبير في التصميم، ولكن هذا الهاتف هو تكنو سبارك 20 برو من شركة تكنو. الهاتف يأتي بخاصية الدايناميك بورت الشبيهة بخاصية الدايناميك آيلاند الموجودة في هواتف آيفون. هاي الخاصية بتتفاعل عند وصول الإشارات والمكالمات وعند توصيل الهاتف بالشاشة. من ناحية المصنعية، الهاتف يأتي بواجهة أمامية من الزجاج مع فريم وخلفية من البوليمر. الهاتف يأتي بمعيار IP53 المقاوم للغبار ورشات الماء، والشاشة من نوع IPS LCD بحجم 6.68 إنش بدقة Full HD Plus مع كثافة بكسلات 396 بكسل لكل إنش. تردد الشاشة 120 هرتز. أما بخصوص الصوتيات، الهاتف يأتي بسماعتين سبيكر ستيريو تدعم تقنية الهايرز أوديو، بالإضافة إلى وجود مدخل 3.5 ملم لتوصيل السماعات الأذن السلكية، والهاتف يدعم مستشعر بصمة مدمجة في زر التشغيل. أما من ناحية النظام، فالهاتف يعمل بنظام الأندرويد 13 مع واجهة تشغيل iOS 13.5. ومن حيث الأداء والعتاد، الهاتف مزود بمعالج من ميديا تك هيليو G99 ويأتي بمعمارية 6 نانومتر وسرعة تردد 2.2 جيجا هرتز ومعالج رسوميات مالي G57 MC2. أداء المعالج سريع وسلس في التصفح وتشغيل التطبيقات، ويعتبر كافي للعب الألعاب مثل لعبة PUBG بإعدادات متوسطة، واللعبة اشتغلت على إعدادات جرافيكس بالانس مع فريمات ألترا. وفيما يتعلق بالذاكرة ومساحة التخزين، الهاتف يأتي بخيار واحد من الذاكرة 8 جيجا بايت رام و256 جيجا بايت من الذاكرة الداخلية، ويمكن زيادة مساحة التخزين عن طريق تركيب بطاقات ذاكرة خارجية من نوع مايكرو SD بسعة تصل إلى 512 جيجا بايت. أما بالنسبة للكاميرات، الهاتف مزود بكاميرا ثلاثية العدسات داخل إطار مربع كما في هواتف آيفون. العدسة الأساسية تأتي بدقة 108 ميجا بكسل بفتحة عدسة f1.8 تدعم التركيز التلقائي الأوتو فوكس. العدسة الثانية والثالثة مساندة بدقة 0.08 ميجا بكسل، وبجانب هاي العدسات فلاش LED رباعي. الكاميرات تتميز بمجموعة من الأنماط المختلفة في التصوير، مثل نمط التصوير الليلي سوبر نايت مود، ونمط ال HDR، والتصوير بنمط البورتريه، بالإضافة إلى تصوير مقاطع فيديو بجودة 2K وفول HD 30 إطار بالثانية. والكاميرا الأمامية تأتي بدقة 32 ميجا بكسل بفتحة عدسة f2.2. بجانب هاي الكاميرا فلاش LED ثنائي. الكاميرا بتدعم تصوير بنمط البورتريه وال HDR والبانوراما، وتصوير مقاطع فيديو بجودة فول HD 30 إطار بالثانية. الاتصال والشبكات، الهاتف يدعم شبكات الجيل الرابع 4G LTE وواي فاي بالتردد الثنائي وبلوتوث إصدار 5.2 وتقنية NFC وGPS، بالإضافة إلى دعم تركيب شريحتين اتصال أو شريحة اتصال وكرت ذاكرة خارجي. الهاتف يحمل بطارية بسعة 5000 ملي أمبير تدعم شحن السلك السريع بقدرة 33 واط من خلال المدخل التايب سي. الألوان والسعر، الهاتف يتوفر بأربعة خيارات من الألوان: اللون الأسود واللون الأخضر واللون الذهبي المتدرج واللون الأزرق المتدرج، وبسعر $160 أمريكي تقريبا. وفي النهاية لا تنسى تدعموني بلايك، تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات لتوصل فيديوهاتي أول بأول.